بصوا الغسالة دي انا كنت بغسل فلقيتها بتخربط مرة واحدة، ففضيت المية بتاعتها فهسمعكم الايه. استنى كده سامعين البلاحة؟ سامعين السنة البلاحة دي؟ فطبعا انا مش هقعد استنى ان حد يجي يشوف لي الغسالة فيها ايه واسيب الغسيل مرمي والكلام ده كله. انا هفكها هنا على فكرة مسمارها سهل خالص اهو. انا لسه هقعد استنى حد يجي يفكله الغسالة وشوف لي فيها ايه. المسمار بتاعها مصدي خالص. عارفة ما تطلع انا هطلعك يعني هطلعك. طبعا زي ما انتم شايفين كده مقشرة تقطع معايا ومهاش طالعة، بس هحاول معاها برضو. هي تقريبا باين انا اشيلها بالجوز الايدين وانا مش عارفة. وطبعا زي ما انتم شايفين كده بحاول فيها مفيش فايدة، فطبعا كده واحد ليه شغلته، فانا هسيبها كده حد يصلح الغسالة. بس كده همسح بقى الصدى اللي طالع من المسمار ده، اشوف حد يجي يصلحها.